وحده تجي فيهم essayer EVE-NG. ايه كنت نخدم به واحد المرة ما ان شاء الله. وين نلقاوك؟ بارطاجيو، نبعث لكم ال lien، قادر نبعث لكم ال lien، نحط لكم ال lien هنا ولا demain، ولا نحط لكم ال lien هنا. كانوا معنا شحال كنا قبيلة، وقيله في 19 ولا في ذا، مازال ما ولاوش. ايه كنا 20، راني نستنى، قلت بالك يدخلوا. كاين حسام الدين واحد راني شفيت له اسامة ما عاودش دخل، هذا 17. les autres ما على بالي شكون à peu près، ما باليش اسلام، ما على باليش الله. donc نروبرونيو وخلاص، نروبرونيو دوكا ما راح ندير والو، دوكا actuellement ما راح ندير والو. Switch Catalyst. إيه عندك رفيق، هيا طريبية، شكرا رفيق. شكرا رفيق، ربي يجازيك. صح نعاود نبارطاجي معكم l'écran هنايا، كنت راح ندير على هذه هنا، هذه واش قلنا؟ قلنا ندير نزيدو لها LAN deux هنايا، نزيدو outgoing interface هذه en cas راحت ولا ماتشيوها هكذا. ال config تاع ال IAM، ال config تاع ال IAM عندي direct، نوريها لكم fichier ومن بعد نكوليوها direct. راهي عندي في fichier. ايوا راهي عندي في fichier، نعاود نبارطاجيه معكم. la config تاع ال IAM اي والله هذا هو ال fichier. ال applet هذه هي اسمها clear NAT، سميناها clear NAT. ال event تاعها وقتاش ديكلونشي هذه clear NAT، هذه clear NAT un par exemple نقدروا نسموها clear NAT un، NAT اسمها لل ISP الاول. وقتاش ديكلونشي هذه ال applet هذه IAM ديكلونشي كي track واش تكون l'état تاعو صرا any. واش معنى any؟ يصرى له changement d'état، soit يكون up يعاود يولي down، ولا يكون down يعاود يولي up. تقدروا هنا دير up ولا down. شنو جماعة؟ واش bien sûr bien sûr ندير les configs كامل وان شاء الله. c'est ال but تاعي وشنو؟ ال but تاعي يكونوا عندكم les configs، وكل واحد يروح يعاود يدير lab يعاون روحو ب les configs كي تلفلو برك. L'essentiel à la fin واش يقدر يدير ال lab هذا يعاودو بلا ما يشوف les configs، يكون فاهم واش راه يدير، شغل مع يصرى له problème يعرف يديبانيه ثم باش مرة اخرى في سيناريو واحد اخر مع besoin واحد اخر كيما يكون ال besoin هذاك يقدر يتادابتا معاه. وشنو مليحة la config كي تكون عندك؟ باش كاش ما تنسى ولا حاجة ولا كيفاش يديروا، ما تقدرش تقلب ثم نتايا par exemple كي واحد يكسبريمي لك besoin، مؤسسة تقول لك راني حابة ندير هكا هكا، تقول لهم bien sûr نقدروا نديروا، يقول لك شحال الوقت، تقول لهم هذه عطوا لي خدمة فيها ما على باليش انا 2 سوايع، 3 سوايع، تقول لهم عطوا لي نهار par exemple، عطوا لي نهار. تا نهار هذاك ومنا تروح تسقم برك تستيكي، ما تقدرش تقلب على les configs في انترنت ولا. l'essentiel هما كي اكسبريمو les besoins، انت على بالك باللي شوف التقنية الفلانية هاي واش دير، التقنية الفلانية واش دير، هاي كيفاش نكومبيني بيناتهم، هاي كيفاش نديرها لهم، خلاص c'est bon. و les configs عندك fichier config واجد، تروح تسقمو على حساب l'entreprise هذيك، تسقمو تروح كونفيغيري لهم، تيستي، خلاص c'est bon. نعاودو نولوا les applets هادو تاعنا. قلنا كاين deux applets، وحده تاع NAT 1 وحده تاع NAT 2. تاع NAT 1 واش دير؟ l'événement déclencheur تاعها وشنو؟ كي تتبدل l'état تاع ال track 1. كيفاش تبدل l'état؟ الا كانت up ولا down، ولا الا كان down ولا up، واش يصرى؟ ال applet هذه واش دير؟ عندها deux actions. ال action الاول واش دير؟ دير enable، دير enable لخاطر كي شغل user دخل الروتور تاعنا، يكتب enable ومن بعد واش يزيد يكتب؟ clear IP NAT translation forced. و même تقدر حتى دير هنايا message كي تيكزيكيتا l'applet يطافيشي لك message syslog زعما باللي ها واش صرا changement تاع state تاع ال track 1، l'applet هي تيكزيكيتات، تقدر تزيدها. و l'applet 2 واش تتبع؟ l'événement déclencheur تاعها هو ال track 2. كيف à chaque fois يكون كاين changement d'état من ال up لل down ولا من ال down لل up، واش تصرا؟ تصرا enable و clear IP NAT translation forced. هذه هي، هادو ما نخسروا عليهم والو، copier coller. copier coller 17. حسن دخل، نعاودو نروحو ل SecureCRT. اي والله واش نديرو دركا؟ نروحو نديرو les tests تاعنا، نلونسو par exemple l'interface تاع ال R2 راهي shutdown، ولا نديرو لها shutdown conf t int giga 0 0 0، ونوجد هنا shutdown عليها. واش نجي ندير هنايا؟ نجي لونسي مع الاول ping par exemple فيه غير 500، 500 par exemple ولا 100، 100 راه يجوز عادي جدا. نشوف منين راه يجوز. par exemple نديرو traceroute 4 4 4 ولا 5 5 5، مازال ما تقلبتش خاطر ما كاينش changement d'état. سنو نفورسي هنا برك ال NAT تاعي هذا clear. اي والله TCL الشبكة الفرعية الاولى. اي والله هاي دوكا تخرج على مزود الخدمة الاول. On est d'accord، تخرج على مزود الخدمة الاول. هاي ليك 12 12 12.2 هكذا. واش نديرو؟ نديرو par exemple repeat 1000 هكذا، repeat 1000، ونروحو نطفو l'interface هذه shutdown، ونشوفو هنايا شحال تكون عندنا interruption. هي وكان رانا لاعبين ب les timers تاع واش يسموها خير. شحال تريح؟ ما تسقمتش. راني شاك في هذيك في ال commande تاع clear IP NAT. pense لازم ندير étoile، je pense ماشي forced اللي تمشي. Normalement ماشي forced. دير epinat translation بال étoile. Donc الا قلبت، استنى نشوف، ما قلبتش même pas. اي والله دوكا باش قلبت راهي طول بزاف. علاه؟ les timers تاع ال LSA هذوك لازم نروح نبدلهم. صبروا معايا نبدلوهم باش نتستوها مليح. نروح نبدل les timers تاع ال LSA نرجعهم صغار. اي والله délai بدلهم. تسمى الا ما نديروش clear epinat يبقى يخدم بال cache. Oui، يبقى يخدم بال cache. كاين هنا زوج حوايج نديروهم. شوف هنا هذه ما راهيش عاجبتني، دوكا باش قلب راه يطول شويه. ديك النهار كي سيت هنايا، انا سيت هذه واحد المره كنت واقيلا يضيعوا لي شي واش من ثلاثه برك les paquets، واحد ثلاثه les paquets ولا اربعه، ما يضيعوش بزاف les paquets. عندي انايا deux problèmes، عندي problème في هذه وحده commande من enable في ال epinat translation. نروح نبدل les délais تاع les LSA تاع الاخرين تاوعي. No IP SLA واحد، نعاود نكريها IP SLA واحد ICMP echo واش نبينغي 4 4 4 4 هكذا IP SLA واحد. واش ندير لها؟ Source interface loopback 4. ومن بعد هنا نروح نقص لان les timers هذوك، نروح نمشي الى les timers. استناو دقيقة برك. Threshold timeout، timeout شحال نديروه؟ نديروه صغير timeout millisecondes، نديرو على باليش 200. Then threshold timeout is less، نروح threshold نهبطو par exemple threshold. Les délais تاع les tracks normal راهم دوكا تاع ال track هكذا ما راهمش مريقلين les délais، غير طيح ال IP SLA يتبدل ال track معاها، يطيح ال track هذيك. لو كان نستحقوا par exemple ال track ما يتبدلش direct مع تبدل ال IP SLA يتبدل ال track. في ال cas كي يكونوا les interfaces يفلابيو، c'est-à-dire يطيحوا يطلعوا يطيحوا يطلعوا rapidement، تما نروحوا نلعبوا ب les délais تاع les tracks. هنا نروحوا نلعبوا ب les délais تاع ال IP SLA، خاطر ال IP SLA راهي تطول باش ترجع لي نتيجه سلبيه. Threshold، سمحوا لي برك، threshold باليش انا نديرو 400 ومن بعد timeout، timeout ما باليش نديرو 500 millisecondes اذا. وال frequency نديرها شحال؟ نديرها chaque seconde تكرر تخدم. اي والله. ومن بعد نعاود نديماريها IP SLA schedule، schedule واحد start time live forever. اي والله كيف كيف no IP SLA deux هذه، ومن بعد نعاود نكريها IP SLA deux ICMP echo هذه واش نبينغي 5.5.5 هكذا source interface هي loopback 5. ومن بعد كيف كيف نروح نتوشي لها les timers تاعها، ندير لها threshold، نديرها كيما الاخرى 400 millisecondes، timeout ندير لها 5 millisecondes، 500 millisecondes، وال frequency نديرها chaque seconde. ومن بعد نخرج ونروح ديماريها. اي والله اي والله باش غير على الجل test تاعنا برك. Threshold down up صح. نعاود. رجع هذه نديرها هنا shutdown تم ونشوفو show IP SLO، show IP SLO statistique. فوقانية مازال ما طلعتش. R2 درت لنا shutdown، ان شاء الله ما غلطتش في la config تاعها. اي والله عاود طلعت. show track، شوف les tracks هذوك راهم كاينين في زوج. وهاي ليك هنايا راكم تشوفوا هنايا IIA بلي راهي مابليكيا، كاين IIA مابليكيا على ال track الاول و IIA مابليكيا على ال track ال deuxième. ونعاود هنايا نوجد روحي نكليري هنايا كامل، نكليري كلش. show IP NAT translation، شوف translation، اي والله ما فيه والو. دوكا واش ندير؟ ماذا بيا انايا نبينغي منا، كي نبينغي منا نخرج put نبينغي غير وحده برك هكذا، وندير لها traceroute لل 4 4 4. اي والله تجوز على l'ISP الاول، بعد نلونسي ping كبير ونجي نطيح l'interface ونشوف شحال تكون عندي interruption هنايا. اي والله شفتو شحال ضاع من paquet؟ 4 les paquets برك، ها 4 les paquets اللي ضاعوا. par contre قبل كانوا يروحوا لنا بزاف les paquets. C'est bon جماعة، حكمتوها؟ دوكا نزيد نعاود نشعل l'interface ونشوف شحال راح يضيع لي من paquet. شوفوا في 1000 paquets شحال راح لي من paquet؟ حولي 4 les paquets برك، حاجة عادية normal. لا خاطر même الاخرين هذوك les LS واش سموهم LSA اللي راهم يديروهم دوكا، هذوك SLA service level agreement يا اخي، كاين وقيلا يسموهم 9 5 9 و 5 كذا. même في 1000 paquets يروحوا 4 les paquets مليحة. Traceroute يضيعوا بلا ايام، يضيعوا بزاف. ما يباسكيليش. علاه ما يباسكيليش؟ لازم حتى ندخل manuellement وندير له clear تاع ال NAT. فاطمي نور الدين لازم ندخل manuellement وندير نكليري له ال NAT، ولا نصبر ما على باليش شحال نصبر، شغل نعاود نكونيكتي حتى تكلينا هذيك l'entrée تاع ال NAT تكلينا وحدها. لو كان trafic يبقى خارج من عندي ما يباسكيليش، لازم حتى تدخل ودير له clear تاع ال NAT manuel. يعني عاود اكتيفيتو راهم activé normalement دوكا. هاني عاودت هنا سيت traceroute، راهو عاود ولا يجوز على من على l'ISP الاول كيف كيف. même الشبكة الفرعية الثانية لو كان تروح تيستيها كيف كيف même chose. D'accord يا جماعة؟ هذا المطلوب رقم 2. يا جماعة قولوا لي اذا كامل فهمتوا، راه تبان لكم logique ومفهومه، قولوا لي الا كش واحد عنده مشكل ولا عاود يقول لي. بارك الله فيكم انتم. كاينه حاجة نعطيكم هكذاك ومرة اخرى عاودوا تستوها، ولا نعطيكم هكذا challenge. صح، تبعوا معايا، تبعوا معايا، راح نعطيكم هنايا challenge خفيف هكذا، نشوف شكون اللي répondit اللي ما répondit ش. تبعوا جماعة، شوفوا. Design. تبعوا جماعة، نتوما في الشبكة الداخلية تاعكم واش راح يكونوا عندكم؟ Généralement راح يكونوا عندكم زعما شبكة فرعية زوج ثلاثة ما على بالي شحال، خرجوا انترنت، وممكن يكون عندكم كاش serveur هنايا، serveur ما على باليش انايا، serveur fichiers فيه des documents، ولا يدخلوا les utilisateurs يمبريمو des documents منه، ولا تيليشارجيوهم، ولا كاش، ولا دايرين فيه partage، ولا كاش حاجة في شبكة فرعية وحده، زعما في LAN 30، و l'adresse تاعو تكون 192 168 40.40.40، وعنده la gateway تاعو .40.1. Serveur راه محطوط هنايا. عادي جدا، عادي جدا، عندكم serveur هنا وميتينو. Serveur في ال VLAN 40 تاعو عادي جدا، عنده تاعو هنايا وعنده IP وكلش. هذا و routage inter-VLAN باين بلي ماكتيفي هنايا، غير تكريو les sous-interfaces، routage inter-VLAN يخدم. هاد les machines هذو يميزكم هنايا، يقدروا يروحوا لل serveur هذا كاش ما يمبريمو، كاش ما يتيليشارجو ورقة، كاش ما يحطوه في ال partage، ولا ما يقدروش. هيا يا جماعة les commentaires ولا نعاود نكسبليكي. Conversation plus يا جماعة les commentaires، commentez وبداو. عندكم serveur هنا راه في VLAN 40 هكذا، serveur راه في VLAN 40 هنايا، وفي ال subnet تاعو 108 هنايا serveur VLAN par exemple 40 هكذا، وعنده subnet تاعو 192 168 40 40.0/24، وعنده adresse IP هو تاعو .40. و la gateway تاعو هنايا ال point un راهي هنايا، وال routage inter-VLAN يمشي عادي جدا. Est-ce que تقدروا تدخلوا له ولا ما تقدروش؟ عاود منين est-ce que تقدر تدخل له نتايا من الشبكات المحلية الاخرى؟ عبد النور. ال serveur تاعك هنا وراه في ال VLAN 40، وهذه راهي في ال VLAN 10، هذه في ال VLAN 20. هذا ال serveur هذا l'adresse تاعو 40.40 و la gateway تاعو راهي هنايا، و routage inter-VLAN كاين، سما ال ping يمشي بيناتهم. Par exemple دوكا لو كان نروح pinguer بين PC un و PC 2 يتبينغ، يمشي ping عادي جدا. سما لو كان PC 2 يبارطاجي كاش حاجة ل PC un، PC un يروح لها ولا ما يروح لهاش؟ و est-ce que ال ping يمشي؟ Est-ce que في الحالة كيما هذه لو كان نروح نبينغي بين PC un و PC 2، est-ce que ال ping يمشي ولا ما يمشيش؟ Par exemple غير déjà قولوا لي بين PC un و PC 2 برك. Normal عندكم زوج شبكات داخليه، routage inter-VLAN يمشي. هاي والله قال لي ما كاش ACL اللي تنتردي، ما كاش. نزلتنا واحد 10 minutes ثانية تمشي صح، نروح نتستي وانا نقول ما يمشيش، انا نقول ما يمشيش، يمشي بصح à l'extérieur ما يمشيش. هاي والله دوك نقول لكم علاه. نروح نتستي باش تشوفوا بلي ما يمشيش. نروحوا لل partage PC un secure CRT، هذا PC un. نروحوا نشوفوا l'adresse IP تاع PC 2، show IP int brief، هذا PC 2. نروحو نبينغوهم ال PC un، ping 192 168 10 20.2.20.2. هاوليك ما يمشيش، شتوه repeat بليش 100. راكم تشوفوا بلي ما يمشيش؟ شتو جماعة بلي ما مشاش، ماني داير لا ACL لا والو. والله تبعوا تشوفوا، تبعوا نعاودوا نفهموا كيفاش رانا دايرين. شوفوا trafic كي يجي من PC un ويلحق لهنا كي قال PBR، PBR هذيك واش تقول له؟ ال trafic تاع PC un اللي رايح n'importe quelle destination واش يصرالو؟ لازم يخرج من l'interface de sortie هذه الفوقانيه. سما malgré la destination تاعو تكون شبكة هنايا، هو route par défaut تحكمو لا خاطر حكمته l'ACL. يتناتا ويتروتا. هذه لو كان نحبو نبايباسيوها هذه كيفاش نديرو هنايا؟ اي والله نقلعو من any، وكي نقلعو any واش نديرو؟ كي نحو any واش نديرو؟ Non بصح est-ce que انت تقدر تجيب les serveurs les adresses تاع انترنت كامل تايا، est-ce que تقدر تماتشيهم كامل باش تروح ديرهم كي تكون ال source تاعو الشبكة الفرعية الاولى وال destination انترنت كامل تروح تجيبها. كيفاش ندينايوه؟ عبد النور هضرت في هاد لوكا. ايه Adam's mother. ايه نعرف les réseaux internes تاعي. صح نقول لكم تبعوا معايا برك. ال trafic هذا، ال trafic هذا راهي ال destination تاعو يولي ما يماتشيش ثما. كي يولي ما يماتشيش ثما، ما يماتشيش ثما، وين يروح؟ يهبط la table de routage. كي يولي ما يماتشيش ثما يهبط la table de routage. اي والله واش دايرين هما في ال PBR؟ ام ادم يعطيك الصحة، شكرا. واش دايرين في ال PBR؟ دايرين واحد العفسة. واش دايرين؟ دايرين باللي تقدر نتايا واش دير زعما par exemple n'importe quelle clause ديرها، واش تقول la clause هذيك؟ تقول لها يا ودي فوتي روحي شوفي في ال table de routage ومن بعد باش تولي ال PBR based routing. نقدروا نزيدو clause واش نحكموا فيها؟ ندير مع الاول نديرو ACL. ACL هذيك، ال ACL هذيك واش فيها؟ ال source يكون اي trafic تاع شبكة داخلية تاعنا، ال destination واش تكون؟ تكون الشبكات الداخلية الاخرى. هكذا ACL ال source واش يكون؟ ال source يكون any، نديرو permit any any، ومن بعد لمن للشبكه الداخلية الاولى نزيدو ligne deuxième permit any any للشبكه الداخلية ال deuxième، permit any any لمن للشبكه اللي فيها الشبكة الداخلية اللي فيها les serveurs. هذا نديروه في ACL. ومن بعد ال ACL هذه واش نروحو نديروه لها clause في ال route map، clause numéro 5 نعطوها séquence par exemple numéro 5. ومن بعد واش نقولوا لها ثم؟ نقولوا لها set default ونعطوا لها n'importe IP next hop. كي دير لها set IP default واش معناها؟ قلت لها معناها قلت لها فوتي روحي قلبي في la table de routage قبل، كي ما تلقايش في la table de routage باش تعاودي تجي. ومن بعد نتوما واش تقدروا تقولوا لي؟ تبوزيو la question تقولوا لي كي تروح تقلب في la table de routage سما بصح حنايا نحكمنا مليح، خاطر في ال condition هذه واش تقول لك؟ تقول لك تروح تقلب في la table de routage لازم تلقى route، بصح ال route هذيك تكون différent على les routes par défaut باش ينحوا واحد les problèmes. كي تكون عندك besoin باش تروح تقلب في la table de routage باش تولي ال PBR، تسبق في la table de routage وتولي في PBR، ويكون عندك route par défaut في la table de routage ما تروتاش ب la route par défaut هذيك. واش دايرين؟ كي دير set IP default ال clause تاع ال PBR واش تروح؟ معناه تروح تقلب وين؟ في la table de routage. الا لقيت route من غير la route par défaut، الا لقيت غير la route par défaut لا تولي ال PBR. الا لقيت route من غير la route par défaut تتروت على حساب la table de routage كيما le besoin تاعنا تاع هنا. نقدروا نديروها هكذا، ونقدروا كيما قالت ام ادم نديروها ما تماتشيش، ما تماتشيش في ال clause، في les clauses trafic les destinations تاعو شبكات داخلية ما يماتشيش في les clauses. كي ما يماتشيش في les clauses وين يروح؟ يروح la route par يروح la table de routage. في la route يلقى ليا directly connected يتروتا. D'accord جماعة فهمتوها شوية؟ تحبوا نتستيوها؟ نتستيوها. سما واش دايرين؟ دايرين هما commande واش تسمح لك؟ تسمح لك باللي كي تحب نتايا كاش حاجة ماتشات في ال PBR ما تفوش تروتي على حساب ال PBR، تدخل la table de routage باش تعاود تولي ال PBR. الا ما كاش correspondance في la table de routage من غير la route par défaut باش تولي ال PBR دايرينها. ال besoin كيما هذا par exemple اللي تلقى تقدر كاين قدام من طريقه باش تحلو، من بينهم الطريقة اللي هضرت عليها ام ادم. C'est bon جماعة؟ تحبوا نسيوها هذه نزيدو ACL وديرو clause نعطولها clause numéro 5 ولا ما على باليش باش ال ping يولي يمشي لنا بين الزوج شبكات الداخلية هذه نديروها ثم. واش رايكم، نديروها ولا نتستيوها؟ تستيوها جماعه. هيا صح. نحبس ال partage تاع هذه ونروحو R1. Conf t access list extended، سموها inter ولا inter، نسموها interLAN par exemple، interLAN. واش نديرو لها؟ نديرو لها permit.